कभी अल्लाह ने मौका दिया तो मैं बताऊंगा कि राज़ी ईरान से बैतुल्लाह के हज के लिए नहीं आते, फसाद के लिए आते हैं। इनके मुल्ला इनके बैगों के अंदर बारूद भर भर के भेजते हैं, जो ये हरमैन शरीफैन के में आने वाले अहले ईमान को मारने और हलाक करने की नाकाम और नामुराद कोशिश लेके आते हैं। अल्लाह रिजालुल अमन की हिफाजत फरमाए, जो इन जालिमों को मौके पे पकड़ के इबरतनाक सजा भी देते हैं। 406 للهجرة تمكنت سلطات الأمن والجمارك من إحباط محاولة لتهريب 51 كيلوغرام من مادة C4 شديدة الانفجار مع مجموعة من الحجاج الإيرانيين قدموا على رحلة الخطوط الجوية الإيرانية رقم 3169. تبدأ الإجراءات الأمنية منذ وصول الحجاج إلى أراضي المملكة، حيث يقوم رجال الجمارك بفحص أمتعتهم للحيلولة دون وصول الممنوعات وتسربها إلى داخل البلاد. مهمة رجل الجمارك الدقة في العمل وضبط الممنوعات قبل دخول البلاد. عند وصول العسكر الإيراني بدأت بتفتيش أول شنطة تفتيشا دقيقا وإخراج محتوياتها وجدت أنها خفيفة وليست ثقيلة على حسب ثقل الشنطة. فعندما وصلت إلى قاع الشنطة وجدت أنه سميكا، ولما طرقت عليه وجدت به صوت قريب وتفريغ. قمت بنزل العجلات وإخراج اللوح وتسليم الشنطة ومحتوياتها إلى رئيس الصالة. في تمام الساعة السادسة المختصة بعد أن أخذنا الشنط إلى المكتب والبالغ 94 شنطة. وعلى الفور بدأ في فحص حقائب ركاب الطائرة الإيرانية، وكان من الضروري فصل عجلات الحقائب لإخراج الألواح الخشبية، وتم استخراج المادة التي بلغ وزنها 51 كيلوغرام. هذه المادة عبارة عن مادة C4، وثبت بتحليلها أنها تحتوي على مركب RDX المسمى سايكلوترايميثيلين ट्राइनाइट्रामीन, وهذه المادة تندرج تحت. ये बारूद लेके बैतुल्लाह की तरफ आने वाले हज की नीयत से नहीं आ रहे, फसाद की नीयत। अलग मौजू है इंशाअल्लाह, कि भी अल्लाह ने मौका दिया तो करूँगा बयान इसको।